عليكم خوتي خواتاتي. اليوم غنديكم معايا للسوق الثلاث، نشارك معكم. غنتقدى شي عطريه، عندي شي عراضه، جيو عندي شي ناس. غنشارك معكم الرفيسه ديالنا، الرفيسه البلدية ديال الزمور 100%. هنايا البنات العطريه كتباع هنايا في السوق الثلاث، التحميره وداكشي. المهم هانتوما كما كتشوفوا داكشي كله حاجة اللي مزيانه كاملة هي التحميره. هنايا التحميره انا كنشري هنايا هاد الفلفله وكنعطيها ليهم كيطحنوها. بالنسبة للناس اللي ساكنين في هاد المدينة، انا فاش ساكنة، بقاو يمشيو للسوق الثلاث غياخدو التحميره على يدي، يطحنوها على يديهم، راه كتجي واعرة التحميره. نتوما كما كتشوفوا، خليكم تشوفوا الاجواء ديال السوق الثلاث. بالنسبة للخرطوم البلدي كناخدو انا بحال هكا عواد ونعطي ليهم تما كيطحنو اي حاجة اللي كتحتاجو في العطريه هنايا. كلشي بخير وعلى خير، كنتمنى لا شك معكم الرفيسه بصحة جيدة ان شاء الله ليكم بداتكم معزة لكم. اليوم الاخوات غنشارك معكم واحد العراضه رفيسه. هنا دجاج مشرمل، عندي هنايا الخبز ديال الرفيسه، وهنايا صيبنا هادشي في الليل، شرمنا دجاج درنا ليه تشرموله في الليل، بات الليلة كاملة. وهنايا الخبز حتى هو ديال الحرشه، حتى هي صيبناها في الليل. ان شاء الله غنصايب معكم الرفيسه مرحلة بالمرحلة، تبعوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. بالنسبة للبنات هنايا مع الصباح بكري جات عندي واحد السيدة كانت تعاونها انا وياها، درنا رفيسه. هنا بالنسبة للرفيسه اي وحده كتعرف الرفيسه، غير بالنسبة للرفيسه كتكون مختلفة من طريقه لطريقه. هانتوما هنا درنا البصله، كنديروا الرفيسه وكنقطعوا شوية فيها البصله. وهنا الاخوات درنا كنقطعوا البصله، كنزيدوها كنديروا معها البصله في الاول، كنعاودوا نقطعوا شوية ديال البصله وندير معها شوية ديال المطيشه والثومه. نتوما كما كتشوفوا هنا العيالات كيتعاونوا. كنديروا هنا الحلبة، عاد حتى كيتقلى شوية الدجاج شوية ديال البصله، عاد كنديروا الحلبة كنزيدوا عليها شوية ديال الثومه. الثومه كنديروا هنا شوي وكنديروا كنخليوها الريوس كاملين كنخشيوهم هنايا كما كتشوفوا، غير مع الباخ ما كيخليكمش تشوفوا الطريقة. هنا كنديروا شوية ديال الربطه ديال المعدنوس معها، كتخلي ليه واحد البنه كتجي زوينة. وهنا غنشارك معكم كاشير. بالنسبة للكاشير كنديروا الكبادي في ال hachoir، غنجربوها البنات هاد الطريقة كتجي واعرة. بديتي كنديروا شوية ديال الثومه والتبزيره، كنديروا معاها شوية ديال التبزيره وكنخلطوها هنايا نتوما كما كتشوفوا. وهنايا هانا رجعت كنطلع على الطنجره ديالنا. لبنى الاخوات كنشدوا شوية ديال الحلبة وشوية ديال البيض المسلوق، كنديروها في هذا ال moule وكنطحنو حتى كنطحنو سميتو، كنديرو كنهزو واحد المغرفه وكنكبوه في هاد ال moule، وكنديرو الماء في المقله ديال الحرشه، كنديرو فيها الماء وكنحطو فيها هاد ال moule ديال السيليكون وكنخشيوه في الفران. ماشي كنخشيوه الفران من الفوق، العافية كتكون من التحت باش كيجي بحال الشكل ديال الكاشير اللي اي واحد هذا الا درتو العافية من الفوق يتحرق لكم. احسن تكون المقله الفوق والعافية من التحت. المهم نتوما غتفهموا الطريقة دابا اللي كنشرح لكم. وهنايا درنا راس سميتو كاشير، راس الحانوت والكمون، كنديرو هنا بلا بيض، بلا هذا بيض المسلوق. وهنايا الدجاج ديال من بعد ما طاب كنشدوه كندهنوه بشوية ديال الزبدة، السمن البلدي، كنخشيوه في الفران. كنخشيوه في الفران كنحطو بحال هكذايا الرفيسه ديالنا، كنحطوه من الفوق، كيجي الدجاج كيجي محمر كيجي زوين. الاخوات غنجربوا الطريقة. هنايا كنديروا شوية ديال السمن، هنا. كنخلطوا الحرشه ديالنا، كنوليو كنديروها في هذا. المهم هنا التزيين، الطريقة ديال التزيين. كنتمنى تجربوا هاد درنا البيض السمان وكاشير والهريسه، وكنزوقوا بداكشي ديال التمر. وكنتمنى تشاركوا معنا هاد الفيديو يعجبكم. وهنايا من بعد ما سالينا سلاو الضياف ديالنا الماكلة ديال هذا الغداء جميلة كي جاو كتصوينيات البراد، جوج براد ديال الاتاي، جلسنا وجمعنا وضحكنا يا الاخوات. انتم كما كتشوفوا كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. درنا j'aime والاشتراك. سمحوا لنا على التعطيله اللي تعطلت عليكم شحال هذه.